السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي إخواني في الحصة الجديدة من حصص قناة كونطا ماروك 2020. هاد الحصة ديال اليوم إن شاء الله غنشوفو فيها الوثائق المطلوبة باش تسجل الزوجة والأطفال ديالك في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي ولا SNSS. بالنسبة للوثائق فهي وثائق عادية. اون فوا الواحد كيكون مقيد في SNSS، كتكون عندو البطاقة ديالو. اون فوا كيتزوج ولا كيتزاد عندو الوليدات، دونك خاصو يلحق الزوجة ديالو والأطفال ديالو بالملف ديالو في SNSS باش يستافد من أولا التعويضات العائلية، وثانيا يدخلهم معاه في إطار التغطية الصحية. باش تدخل الزوجة والوليدات الأمر كيبقى ساهل، ما كيحتاج بزاف ديال التعقيدات. بالنسبة للوثائق المطلوبة كاين شهادة الحياة. شهادة الحياة ورقة معروفة كتمشي تاخدها من المقاطعة اللي تابعة للمقر ديال السكنة ديالك، عادية ما فيها حتى شي إشكال. عقد الازدياد حتى هو كتاخدو من المقاطعة اللي مسجل فيها انت الابن ديالك ولا البنت ديالك. صورة عادية من البطاقة ديال لاكارت ناسيونال ديال الزوج والزوجة، يكونوا بجوج فوتوكوبي عادية. صورة البطاقة ديال لاكارت SNSS ديال الزوج ضرورية. عقد الزواج مصادق عليه، ضروري يكون ليغاليزي باش كيكون ورقة رسمية ضرورية. بالنسبة للزوجة، ملي ما كتكونش خدامة، كتكون ربات بعيد جالسة في الدار، ضروري مع هاد الوثائق هادو كتزيد شهادة عدم الشغل للزوجة. شهادة عدم الشغل ساهلة، كتاخدها من المقاطعة، كدير للزوجة ديالك التزام بأنها مخداماش، كتجواني معها فوتوكوبي د لاكارت ناسيونال ديالها وديالك نتا، كتديهم للمقدم كيدير البحث ديالو كيعطيك شهادة عدم الشغل. زائد هاد الأوراق كاملين كيكون واحد الطلب. واحد الطلب تقدر تحملو من الموقع ديال SNSS SNSS.ma، ولا تقدر تمشي مثلا الوكالة اللي تابعة لك انت اللي قريبة للمقر ديال السكنة ديالك، وكتاخد من عندهم طلب وكتعمره. هو فيهم اللي SNSS اللي مديره، دونك الطلب اللي هو عادي كتعمر فيه غير المعلومات عليك انت وعلى الزوجة ديالك وعلى الأطفال، كتجواني مع هاد الأوراق كاملين. باش انت تبينيفيسي من مثلا كان عندك وليدات ودخلتيهم ودخلتي المرأة باش تستافد من التعويضات العائلية، ضروري انك تزيد واحد لاتيستاسيون دو ريب. هي ماشي ضروري، هي من الافضل تزيد تجمع لاتيستاسيون دو ريب، يعني تمشي للبنك ديالك نتايا وطلب لهم اتيستاسيون دو ريب، شهادة التعريف البنكي. هاد شهادة التعريف البنكي ملي كتاخدها كتدفعها مع الوراق. اون فوا كتدفعها مع الوراق، SNSS كيدخلوا هداك اللوريب ديالك ولا هداك النيميرو دو كونط ديال البنكة ديالك، كيدخلوه في الحساب ديالك عندهم، وكيولوا هاد الالوكاسيون فاميليال، يعني فلوس الدراري كيما كنقولوا لهم، ولا فلوس ديال التعويضات عن التأمين الصحي، كيوليو يدوزوك في الحساب ديريكت، في عوض ان تجيك ورقة كيجيبها لك فاكسور، وبعض المرات كتضيع، وخصك ملي كتاخد ديك الورقة كتمشي للبنكة ودير معاك فوتوكوبي لاكارت ديال SNSS فوتوكوبي لاكارت ناسيونال، وكتدفع وكتاخدهم، وقدر بعد ما ديك الورقة كتضيع لك مكتجيكش. دونك نتا من الأفضل كتجيب اتيستاسيون دو ريب، دونك كتجيب اتيستاسيون دو ريب كتدفع مع الأوراق. هاد لاتيستاسيون دو ريب من الأفضل ملي تبغي تدفع الدوسي ديرها بوحدها، دير اتيستاسيون دو ريب جويني معها فوتوكوبي د لاكارت ناسيونال وجويني معها فوتوكوبي ديال SNSS، بحال انت كتسمى دفعتي جوج دواصة. دونك كتدفع الأول ديال الفلوس الدراري اللي هو هذا اللي ذكرت لكم، وهاد لو ريب كتزيد معاه فوتوكوبي أخرى ديال لاكارت ديال SNSS ولا كارت ناسيونال، حقاش SNSS كيقسموهم بحال كيقولك هادو دوسي بوحدهم. دونك اون فوا كتدفع هادو كتاخد لاكيزي، ضروري ملي كتدفع من لاجونس كتاخد لاكيزي، كيعطيوك لاكيزي بانك حطيتو لو دوسي. تقدر ترجع ما تلقاش مسيزي ولا هو كياخد شويه الوقت ضروري باش يسيزيوه. ضروري تاخد لاكيزي ديالك، هادي من ناحيه. من ناحيه ثانيه ممكن نتا غير تدخل غير للتطبيق من بعد ما تحط داك الدوسي وتاخد لي زاكيزي ديالك، كتدخل للتطبيق وكتعرف تشوف واش داروا الميزاجور ولا لا. اون فوا كتلقى الميزاجور كتلقى في لو ستاتيو ديالك، كتلقى الزوجة ديالك زائد الأولاد ديالك، كتلقاهم في لابليكاسيون، كتلقاهم داخلين معاك نتا. هادشي اللي بغيت نقول بالنسبة للأوراق. بالنسبة لفلوس الدراري راه هما دابا في حدود 300 درهم لكل طفل،
ابتداء من شهر يوليوز 2019 في التحديث القديم اللي كان يلاه داز. 300 درهم بالنسبة للثلاثة الدراري الأولانيين، و 36 درهم بالنسبة للثلاثة اللي كيبقاو. باش تستافد من هاد التعويضات ديال لي زالوكاسيون فاميليال، خاصك تثبت بأن عندك 108 يوم، إما تكون مرتبطة ولا متصلة ولا غير متصلة في 6 أشهر الماضية. يعني انت مثلا خدام بغيت ندفع مثلا طلب ديال التعويضات العائلية في شهر مثلا في شهر 12، خصني نشوف آخر 6 أشهر اللي دازت، يعني شهر 11 و 10 و 9 و 8 و 7 و 5، خصني يكون عندي فيهم 108 ديال الأيام ديال الديكلاراسيون في لاسانسيس. ضروري تكون 108 متصلة ومتصلش ميهمش، المهم تكون عندك 108 في ديك 6 أشهر الأخيرة قبل ما تدفع الطلب. إلا كانت عندك 6 شهور عندك 108 جور، اوتوماتيكمون كيتخاط الطلب كيتفاليداو لك الفلوس ديالي في الشهر اللي من وراه. ما كانش عندك راه اوتوماتيكمون يقدروا ما ياخذوش من عندك الدوسي. في بعض الحالات كياخذوه وكيتسناو ان فوا كتوصل لهاد الشروط، كتحقق هاد الشروط هادي كيتفاليدا لك الدوسي. هذه من ناحية. من ناحية أخرى الشرط الثاني، من غير أنه 108 الأيام يكونوا عندك، خاصك على الأقل تكون عندك 60% من السميك كأجر مصرح لك به المشغل ديالك. ملي كنقولوا 60% من السميك، يعني السميك أصلا الآن هو 2700 درهم بروت بالنسبة ل 26 يوم. يعني إلا قلنا 60% خصها تكون 1620 على الأقل. يعني المشغل ديالك خصو يديكلاري بك 1620 يوم. إلا ديكلارا بك قل ما عندكش حق في فلوس الدراري، واخا تكون محقق الشرط الأول اللي هو كنا 108 الأيام متصلة في 6 شهور الأخيرة. دونك ضروري تحرص أنه يكون عندك في الصالير ديالك 1620 درهم. بالنسبة للأطفال، راه هما الأطفال كتستافد نتا من الأطفال ديالك حتى لحدود 21 سنة. إلا كان مثلا كيتابعو الدراسة ديالهم لحد 21 سنة. من بعد منها كينقاطعو فلوس ديال الدراري. كنظن أنه هادشي راه باين ليا واضح، ما محتاجش شي حاجة أخرى. كانت شي حاجة ما بيناش لكم أنا رهن الإشارة، صيفطوا لي المشاكل ديالكم ولا الاستفسارات ديالكم على الجيميل ولا القناة إن شاء الله، ونحاول نجاوبكم إن شاء الله في أقرب وقت إن شاء الله. ونتلاقاو في حصة جاية إن شاء الله. وما تنساوش ديروا معكم جيم وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي عجبكم وتشاركوا إن شاء الله. ونتلاقاو في الحصة المقبلة إن شاء الله، ومع السلامة.